عنا لعبة صوت live، انا اعملهم كلهم بس نسيت اصور، بس انا كتبتوا له بالتعليق وهيك انا بصور. هلا نجيب للاول. انا منزلها من قبل للعبة ونزلتها لاختي. احضرها مين في معي؟ احضرها من واي. كمل اكبر منك يا خيي. لا لا انا ببلش كنت بطلع بس يعني نزلت. هلا اذا انا وقعت على هيدا الدرج هيدا انت ما بتصير لك شيء. ما خفنا وهيك لان خلاص انا عملها. خلص. حطيت 47 بالغلط. خلاص عادي عادي. السخ طلعت C عادي. تعال هلا تكون زعلانة. شو هاي؟ لا مش سلطة. Roblox. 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 مش ليه مش Roblox؟ لا يا انت ما عم تلعب بهيدي اللعبة، شو كان اسمها؟ نفاخة. هيدي مع عصاية مثل فقاعات. خي ما بتموت، ما بتسأل لعبتك. أنا إذا شوي هيدا، إذا شوي صار إذا لا هيدا بسقط كله بتدمم. أنت شوي يا راسك يا إيديك. شو هاي؟ شو لا شو سامعة؟ شو سامعة؟ شوف. وهيدا شكلها 46 حلوة. أنا ليه الكاميرا بالكاميرا عم بتطلع لهون؟ حمانا نا نا نا. أنا لازم أتبدل نا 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 نا. أني كسرة على نيناني. شو كنت عم شو عم تعملي؟ حتملي. ايد وحدة؟ تقول ايو ايو وبس. مين اختار هاللعبة؟ اللي اختار اللعبة هو بكون مجنون. انت لا اكيد انت حبيبي. قولي على تعال على الكاميرا، تعال تعال. لا كنت شوية موت. كسبت. قولي على ما انا لا ما انا ومن حلا. قولي على مامي لأنه عندك مدرسة تكفي أمك سورين. أمك سورين. أكيد عبنت عليكم زين. تعال بقى على الكاميرا دقيقة. تعال قلبي الكاميرا يا أختي. كمان حطيت هاي الكاميرا؟ كمان ترقص يا ماما. حطيت هاي الكاميرا؟ ايه. حطيتك ماما حطيتها. أنا راحت بيبي. لا لا شعبانة لا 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 لا. لما شو شو تعالى وقلب. واه بس هيدا ال level خلاص. بنهي ال level. لا ما طيارة طيارة اللي احنا كنا بالمدرسة. على فكرة أنا أكبر من أستاذ. أحلى شي سمعته. ود أو هول ما بصير شي، ما حد يقول هيدا كيف عملوه أو هيك، ما بصير. لما أمشي على كيف قلبت؟ تقدر تشوف؟ تقدر؟ كيف بده يشوف؟ أنا إذا سقط لا صعب. لا شوي وبنساعدكم. ألو أم هيدا دقيت لك بس كمان هيدا. أم مين اختار هاللعبة؟ طلع أنا شكلي بدي أوقف اليوتيوب. يلا bye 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 عمو مسكين. Bye ما بيفهم. هيدي أخي إن شاء الله يكون عجبكم. إن شاء الله يكون عجبكم فيديو. إذا بدكم جزء تاني عنا تاني حطوا like واشتركوا القناة. يلا bye. اكتبوا لي كتير comment، حدا انا ما بعرف لانه عم يكتبوا لي comment هيدا انا ما بعرف. اكتبوا لي شي يعني هي انا ما بعرف. يلا bye.